الامور تاعبه، تشوف نبيعوا في شوية sachets نتاع خبز، فهمت؟ لا ما وصلناش الماء وضوء. الضوء بركة جتني 600 ألف، ما لقيت باش نخلصها. 600 ألف نقسم فيها، ما خلطتش، الظروف ما حكمتش، لا عندي مولد رزق، ما عندي حتى شيء. نبيع ناكل في الخبز من كعبه sachet، حالة يعلم بها كان ربي. نجري ونبيع في الساشيات، فهمت؟ لا باش ناكل خبز وليداتي واكلهم الخبز. حتى من تحسين المسكن ما عطونيش، لا مولد رزق لا تحسين المسكن. هاك تشوف الحالة بكلها ضايعة. عائلتي مريضة بالدم، مريضة بالأعصاب، نام معاق، الحالة ما وصلتش باش نوصل باش نعيش ولادي ونعيش عائلتي. المشاكل امورها تعبة ياسر، جندوبة تعبة ياسر، ظروفها ما تسمحش خلاص. هاك تشوف عايشة بعلي، عايش بعلي. المسؤولين ما ثمش، المسؤولين ناسين العباد مرة واحدة خلاص، مرة واحدة. ننتخبوا كان نلقوا واحد رئيس، كان نلقوا رئيس باهي ننتخبوه. والله ما نعرف، نعمل الرؤساء ما نعرفهمش بالضبط، والله ما نعرف وشكون رئيس تونس، بالله ما نعرفوش رئيس تونس. ايه ولا مكثرين ما نتبعهاش ياسر الاخبار، نتعب نروح نرقد، ما عنديش تلفزة، لا عندي تلفزة لا عندي مولد رزق، ما عندي شيء. تشوف يعني مواقف، ما عندي لا مولد رزق، ما عايش كان في sachet، انت اللي عطينا 200,000 ما عايشتنيش نتاع قفة خضرة. كيلو الغلة وصل ب 6000 فرنك وب 7000 فرنك.